السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، ونخص بالذكر الفائزون والفائزات الذين إن شاء الله مدرجة مقابلاتهم إن شاء الله في أكتوبر المقبل من سنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل المهم المطروح من طرف الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 عن التلقيح ضد فيروس كورونا، هل هو إجباري؟ هل هو ضروري قبل الهجرة إلى أمريكا، وبالطبع قبل الفحص الطبي؟ إذن هنا نؤكد بأن التلقيح ضد فيروس كورونا هو واجب وإجباري على كل من هو فائز بالقرعة الأمريكية، وبالطبع لديه إجراءات الفحص الطبي، وبالطبع هو إجباري ومؤكد على كل من هو مهاجر، سواء بلم شمل عائلي أو بطريقة أخرى تتعلق بفيز تدخل في صلب الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن بالنسبة للفحص الطبي نؤكد هناك وثائق مهمة سوف تطلب منكم. من ضمن هذه الوثائق نسخة من جواز السفر، وكذلك 3 صور، وثيقة تتعلق بالمستضيف، رسالة الموعد التي توصلتم بها، وكذلك نؤكد على جواز التلقيح. بالطبع لازم كذلك إرفاق معكم مصاريف الفحص الطبي، وبالنسبة للفحص الطبي تقوم به لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية، ولا يقبل منكم طبيب آخر من دون الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. بالطبع لازم أن تضعوا في الحسبان بأن المصاريف التي سوف تقومون بدفعها هي على التحاليل والفحص البدني من طرف الطبيب، وتختلف هذه المصاريف بين الفرد والجماعة. أي في حالة أنك مثلا فائز وأنت فرد واحد أي عازب، فهنا المصاريف التي سوف تدفعها على مصاريف الفحص الطبي هي أقل من المصاريف التي تدفع أو يدفعها الفائز الذي لديه زوجة. فكذلك المصاريف التي يدفعها الزوج وزوجته فقط هي أقل من المصاريف التي يدفعها الزوج والزوجة الذين لديهم أبناء. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. فالمصاريف تزيد أضعافا أضعافا بالنسبة للمتزوجين الذين لديهم أبناء أو أطفال. إذن مصاريف الفحص الطبي تختلف من العازب إلى المتزوج وزوجته فقط إلى المتزوجين الذين لديهم أبناء. إذن نؤكد كلما زاد الأفراد أكثر فمصاريف الفحص الطبي تزيد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالطبع سوف نوضح لكم لماذا تزيد مصاريف وتكاليف الفحص الطبي، لأنه كل فرد من الأسرة سوف يفحص من طرف الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. إذن الفرد ليس هو الجماعة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن الاختلاف موجود في مصاريف إجراءات الفحص الطبي بين الفرد والجماعة. وننتقل إلى التساؤل المهم من طرف الفائزين بالقرعة الأمريكية، وبالطبع التساؤل المهم أجبنا عليه في النقطة الأولى التي هي في البرنامج عن جواز التلقيح ضد فيروس كورونا، هل هو ضروري ومطلوب وإجباري؟ سوف نجيبكم بالواضح وبصريح العبارة. يوم الفحص الطبي ضروري ومؤكد أن نجد مع الفائز بالطبع وأسرته جواز التلقيح.
ضروري ومؤكد. وهنا بالطبع هذا الإجراء الذي يستبق الفحص الطبي لازم أن كل فائز منكم أن يشتغل عليه بضوابط قبل فوات الأوان. ونؤكد بأن التلقيح ضد فيروس كورونا قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو ساري المفعول منذ ظهور الفيروس في العالم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بدون جواز تلقيح ممكن أنكم تجدوا مشكلا لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. بالطبع بالنسبة للطبيب المعتمد لدى السفارة فهو عبد مأمور، وهو يشتغل على حسب الأوامر التي هي موجهة من طرف وزارة الخارجية الأمريكية. أي كل من هو مهاجر وسوف يدخل إلى الولايات المتحدة عن طريق فيزا هجرة سواء قرعة أو بشكل آخر، فلازم أنه نجد معه جواز التلقيح ضد فيروس كورونا. إذن هنا نؤكد لازم أن تشتغلوا على هذا الإجراء الاستباقي. في حالة أنه البعض منكم غير آخذ للتلقيح ضد كورونا فيجب أن تقوموا بهذا الإجراء الاستباقي قبل موعدكم مع الطبيب المعتمد. وبالطبع هذا كرسالة إلى الذين هم محددة مقابلاتهم قريبا في أكتوبر المقبل من سنة 2024، وكذلك الذين ممكن أنهم سوف يلحقوا بالسابقين الذين مواعيدهم في أكتوبر المقبل من سنة 2024. وللتأكيد الكل هو معني بهذا الإجراء وهذا الأمر، ولا داعي لكي تظلوا تسألوا وتتساءلوا عن جواز التلقيح. هذا مؤكد وإجباري أن تفعلوه، وليس لديكم من خيار آخر، لأنه التلقيح ضد كورونا إجباري قبل الهجرة والدخول إلى أمريكا. أما الذين هم حاصلون على جواز التلقيح وقد أخذوا التطعيم ضد فيروس كورونا فقط لديكم إجراءات عادية. إن شاء الله سوف ترفقون معكم جواز التلقيح عند الطبيب وتتمموا إجراءاتكم، وهذا مؤكد على الذين لا زالوا لم يحصلوا على جواز التلقيح. بالطبع كما وضحنا لكم وأكدنا بالنسبة للطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية هو عبد مأمور يشتغل على القانون الساري المفعول والمطبق على أرض الواقع من طرف وزارة الخارجية الأمريكية، أي أنه كل من هو مقدم على الهجرة إلى الولايات المتحدة فهو مجبر وكذلك ملزم على أن يأخذ ولو جرعتين ضد فيروس كورونا. وكذلك نجده بأن جواز التلقيح معه لكي لا يجد عرقلة ومشكل يوم الفحص الطبي. وللتأكيد كل فائز منكم سواء كنت عازبا أو متزوجا أنت والزوجة فقط ولديك أبناء فأنت ملزم بتطبيق وتنفيذ هذا الإجراء قبل الهجرة والسفر إلى الولايات المتحدة. ونؤكد بأنه ولو أنك آخذ جرعتين من التطعيمات فهذا جيد. وأكيد كل من لديه موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية تأكدوا واعلموا جيدا بأنه سوف يطلب منكم جواز التلقيح قبل الفحص. لهذا ننصح كل من هو إن شاء الله محددة مواعيدهم في أكتوبر المقبل فلازم أنكم تستبقوا الأحداث قبل وقوعها. إذن عليكم أن لا تتأخروا وتعطلوا مسار ومستقبل مقابلتكم بالسفارة الأمريكية. هذا إن اشتغلتم عليه بضوابط فسوف تمر أموركم مرور الكرام بدون مشكل. وبالطبع الجرعتين في حالة مثلا أنتم لازلتم لم تأخذوا هذا اللقاح ضد فيروس كورونا ممكن أن الجرعتين سوف تؤخذ على مرحلتين لكي يتبقى لكم الوقت
الكافي للاشتغال على الإجراءات المهمة ما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وبالطبع ما قبل الموعد مع الطبيب. ونؤكد على الذين هم محددة مقابلتهم إن شاء الله قريبا في شهر أكتوبر من سنة 2024. أما الذين لا زالوا لم يحصلوا على جواز التلقيح ومواعيدهم لا زالت بعيدة ولم تحدد بعد، فأنتم كذلك لازم أن تشتغلوا على الإجراء الاستباقي الذي أكدنا عليه، وهو أخذ اللقاح عن بعد قبل أن تصلكم رسالة الموعد، وهذا في صالحكم لكي تشتغلوا على إجراءاتكم مستقبلا بأريحية بدون عرقلة وبدون مشكل. وللخلاصة ونؤكد عليها، كل من هم فائزون بالقرعة الأمريكية لسنة 2025 من جديد التلقيح ضد كورونا قبل الهجرة إلى الولايات المتحدة وقبل الفحص الطبي هو إجباري ولا مفر منه. أتمنى أن تكون جميع نقاط البرنامج واضحة، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة في هذا السياق الذي تطرقنا له في البرنامج، فممكن أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.